وي، ما تدرين شنو تطبخين على الغداء؟ بس انا اقول لك، تعالي نسوي teriyaki fried rice وجوانح مشوية بالباربيكيو. نسوي fried rice بال teriyaki مع جوانح مشوية بالباربيكيو. ياي الديرة منزلين جوانح بالباربيكيو وافخاذ teriyaki بدون عظم. الافخاذ بهذا الشكل ونشويها. نبدي نقطع الدجاج شرايح. كوبين معياري عيش اسيوي نسلقهم لمدة 8 دقائق ونصفيهم. راح نسخن الزيت، نضيف الثوم، البصل، ثوم مقطع مكعبات صغيره، chicken المقطع، ونخلط. ننزل العيش، نقلبه مع ال chicken، ملح، فلفل اسود، صوص، نقلب، صار جاهز. أجنحة الباربيكيو مريحيني، متبله وجاهزة وخالصه، بس عندي اعواد واشكهم بالاعواد بكل سهوله، على طول على الشوايه. ولكم الحريه، تبون تسوونهم بالفرن، air fryer، على الفحم، كله يذوب. هذا الطبق صار جاهز للتقديم وعليكم بألف عافية. وصاروا متوفرين fresh يوميا بالجمعيات وبأفرع دياي الديرة، وتقدرون تطلبونهم اونلاين من الموقع او الاتصال.